Deuxième l'exercice 4, le cours des caractéristiques de quelques dipôles passifs, nous jouons l'exercice 2. Alors, dans l'exercice 4, voici la caractéristique d'un dipôle. يعني فاش كنقولوا une caractéristique, c'est-à-dire la courbe qui représente la variation de l'intensité en fonction de la tension, pardon, en fonction de l'intensité. ولكن تقدر تكون de l'intensité en fonction de la tension. إذا هنايا عندي la tension في هاد les axes d'ordonnées وهنايا عندي l'intensité في l'axe des abscisses. Alors كنقول بأن راه عندي هنايا la variation de la tension en fonction de l'intensité. Rappeler le protocole expérimental pour obtenir la caractéristique d'un dipôle. بالنسبه للبروتوكول اكسبيريمونتال يعني شنو هي الاكسبيريونس شنو هو المونتاج اللي كنحتاج باش نرسم هاد لا كاركتيرستيك لي ماتيريال اللي كنحتاج شنو هو الهدف من هاد الاكسبيريونس اكسيتيرا. اذا هذا هو البروتوكول اكسبيريمونتال وهو نفسه اللي كنتبعو يعني بجميع لي ديبول كيما كان لي ديبول يعني بالنسبه لي ديبول كاملين اللي شفناهم في لو كور راه نفس البروتوكول اكسبيريمونتال. إذا بالنسبة l'objectif ou là le but c'est tracer la caractéristique tension intensité d'un dipôle. Matériel اللي كنستعملو شنو كنحتاجو un générateur de tension continue réglable. كنحتاجو واحد l'ampermètre ou voltmètre ou le dipôle اللي بغينا نرسمو la caractéristique ديالو. لو بالنسبة للمونتاج إما كنستعملو لو مونتاج اللي فيه لو ريوستا يعني اللي عطيتكم في لو كور. إذا عطيتكم لو مونتاج اللي فيه لو ريوستا ولا هاد لو مونتاج اللي فيه هاد لو جينيراتور ريغلابل. نقدو نزيدو هنايا اون ريزيستانس دو بروتيكسيون يعني غير باش كنحميو هاد لو ديبول باش ما تدوش فيه واحد لانتونسيتي دو كورون اللي هي كبيره. Alors, باش نرسمو لا كاركتيرستيك دو ديبول on fait varier la tension U au bord du générateur يعني كل مره كنبداو نبدلو لا tension au bord du générateur وكنشوفو شحال لا tension au bord du dipôle وشحال كل مره هاد لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه في هاد لو ديبول. اذا كنجمعو هاد لي ميزور كنجمعوهم في واحد الطابلو. اذا ا بارتير دو طابلو كنرسمو لا كاركتيرستيك. هادو هما المراحل اللي كنتبعو كل مره بغينا نرسمو لا كاركتيرستيك دان ديبول. اذا اما يكون هاد لو ديبول اون لامب ولا اون ديود ولا غير ذلك يعني دائما نفس التجربه نفس لو بروتوكول اكسبيريمونتال. دو سو ديبول ايتي لينيير باسيف جوستيفي. اذا باش نقولوا بان هاد لو ديبول لينيير لا كاركتيرستيك تكون اون دروات يعني تكون مستقيميه. اذا كنشوفوا راه هاد لا كاركتيرستيك سي اون دروات الوغ هاد لو ديبول اي لينيير. باش نقولوا هاد لو ديبول باسيف خص هاد لا كاركتيرستيك تكون باس بار لوريجين. شنو كنقصدوا يعني بان ديبول باسيف يعني راه لا طونسيون ايت ايغال زيرو كون لانتونسيتي دو كورون ايت ايغال زيرو وبالتالي راه كيدوز من لوريجين الوغ سي هاد لو ديبول اي باسيف. 3 cette caractéristique peut être celle d'un conducteur ohmique يعني واش هاد لا كاركتيرستيك تقد تكون ديال ان كوندكتور اوميك. اذا وي علاش لان لو كوندكتور اوميك راه سي ان ديبول باسيف لان الا حسبت لا طونسيون اونتر سي بورد الا ما كانش دايز فيه واحد لو كورون راه غادي نلقى بان هاد لا طونسيون اي ايغال زيرو وبالتالي راه لا كاركتيرستيك دان كوندكتور اوميك راه غادي تكون كدوز من لوريجين. وهاد لو كوندكتور اوميك كنعرف بان كيتميز بواحد لا ريزيستانس اللي هي كونستانت وهاد لا ريزيستانس سي ايغال او ديفيزي بار اي يعني دائما او كتكون بروبورسيونال اي يعني نفس هاد لا كاركتيرستيك هاد لا كورب راه دائما راه او بروبورسيونال اي يعني هاد لو كويفيسيون ديريكتور ديال هاد لا دروات راه كيبقى كونستانت وهاد لو كويفيسيون ديريكتور ولا لو كويفيسيون دو بروبورسيوناليتي هو لا فالور دو لا ريزيستانس وبالتالي راه هاد لا كاركتيرستيك راه تقد تمثل la caractéristique d'un conducteur ohmique. Alors, 4 dans ce cas, calculer à partir du graphique la valeur de la résistance de ce conducteur ohmique. إذا من بعد ما قلنا بأن هذه تقد تكون هاد لا كاركتيرستيك تقد تكون دان كوندكتور اوميك الوغ غادي نحسبوا في هاد الحالة لا ريزيستانس ديال هاد لو كوندكتور اوميك. إذا باش نحسب لا ريزيستانس راه هي قلنا لو كويفيسيون ديريكتور ولا لو كويفيسيون دو بروبورسيوناليتي. إذا باش نحسبوا كنخدم جوج ديال النقاط ونورمالمون هنايا باسكو هاد لا كاركتيرستيك باس بار لوريجين راه نقدو نخدمو غير نقطه وحده ولكن حنايا نخدمو دائما جوج ديال النقاط يعني غادي ناخدو
سي U R est égal U divisé par I يعني غادي ناخدو جوج النقط اللي كيمثلو U. باغ اكزومبل ناخد 10 يعني U est égal 10. ناخد نقطة أخرى موان 5 يعني الطريقة باش كان نحددو داك المعامل موجه داك لو كويفيسيون ديريكتور. إذا هنايا 10 شنو كتقابلها بالنسبة للانتونسيتي دو كورون سي 0.02 موان. إذا موان بالنسبة ل 5 إذا 5 سي 0.01 يعني حنا مثلنا لا فارياسيون دو U divisé par la variation de I يعني خدينا جوج ديال النقط وبالتالي كنحسبوا. إذا هنايا سي 5 divisé par 0.01 سي 500 ohms. 5. Quelle est la valeur de l'intensité I qui traverse ce résistor, c'est-à-dire un conducteur ohmique? Si la tension entre ces bornes U est égale 25 volts. إذا هنايا غادي نحدد هاد لانتونسيتي دو كورون غير انطلاقا من هاد لا كاركتيرستيك. غادي نمشي نشوف فاش كتكون U est égale 25 شحال لانتونسيتي دو كورون. إذا غادي نلقاها سي 0.05. إذا فاش كتكون U est égale 25 فولت راه I انطلاقا من لا كاركتيرستيك alors I est égal 0.05 ampère. إلا ما كانش عندي هاد لا كاركتيرستيك ممكن نحسب انا هاد لانتونسيتي دو كورون انطلاقا من لا لوا دوم. اذا حنا كنعرفوا العلاقه اللي كتجمع ما بين لا طونسيون اونتر لي بورن دان كوندكتور اوميك و لانتونسيتي دو كورون. اذا U est égal R fois I يعني لا لوا دوم. alors I شو كتساوي في هاد الحاله سي U divisé par R. اذا حنا عرفنا شحال هي لا ريزيستانس دو سو كوندكتور اوميك. alors U est égal 25 divisé par R c'est 500 ohms وغادي نلقاو 0.05 ampère. يعني نقدو نحسبوا هاد I انطلاقا من لا لوا دوم ونقدو نحسبوها انطلاقا من لا كاركتيرستيك دو سو كوندكتور اوميك. Exercice 2. L'étude expérimentale d'une résistance commandée en tension VDR a donné le tableau de mesure suivant. يعني هنايا غادي ندرسو واحد ال VDR يعني فاريستونس. إذا بالنسبة لهاد لو طابلو راه حنا تبعنا داك لو بروتوكول اكسبيريمونطال اللي شرحت لكم في ليكزارسيس 4 باش حصلنا على هاد لو طابلو دو ميزور. Un, tracer la caractéristique tension-intensité يعني la tension en fonction de l'intensité. يعني U غنديرو في les axes des ordonnées ديال A type و I في هاد l'axe des abscisses. alors هنايا باش نرسم هاد لا كاركتيرستيك كناخد ضروري خاصني ناخد واحد لاشيل واحد السلم. يعني نقول هنايا هاد 1 سنتيمتر شحال كيمثل في لانتونسيتي دو كورون. اذا هنايا كنشوف هاد لي فالور وكنشوف واحد لاشيل اللي هو يكون مناسب واحد السلم مناسب اللي غادي نقد نبين فيه هاد لي فالور كاملين. اذا بالنسبه للانتونسيتي دو كورون انا خديت كل 1 سنتيمتر راه خديت فيه 6 ملي امبير ويعني كنمشي كل سنتيمتر كنزيد 6 ملي امبير. بالنسبه لا طونسيون يعني هنايا كل 1 سنتيمتر مثلت فيه 40 فولت. اذا هنايا غادي نبدا دابا نرسم هاد لي بوين. بالنسبه فاش كتكون I est égal 0 راه حتى U est égal 0. اذا ها هي البوين الاولى. فاش كتكون I est égal 1 راه U est égal 80. اذا غادي نشوف U est égal 80 هي هادي I est égal 1 يعني تقريبا هي هادي وبالتالي النقطة الثانية هي هاد النقطة هادي. ندوز للنقطة الثالثة فاش كتكون I est égal 1.5 راه U est égal 100. إذا 100 تقريبا هنايا و 1.5 يعني حدا 1. بالتالي هادي هي النقطة الثالثة. إذا فاش كتكون l'intensité de courant est égal 3 la tension 120 فولت. إذا 120 وبالنسبة l'intensité c'est 1.5. دوزو البوان سي ملي امبير راه كتكون لا طونسيون 140. اذا 140 كنشوفها هنايا وهنايا سي وكنكمل النقاط الاخرين. اذا كنجمع ما بين هاد النقاط وكنرسم هاد لا كاركتيرستيك دو في دي ار. يعني كنشوف بان هاد لا كاركتيرستيك ني با لينيير يعني ماشي بحال الكوندكتور اوميك اللي عنده واحد لا كاركتيرستيك اللي هي لينيير. اذا بالنسبه للفرق ما بين هاد الفي دي ار والكوندكتور اوميك الكوندكتور اوميك كتكون عنده واحد لا ريزيستانس اللي هي كونستانت مي بالنسبه للفي دي ار يعني واحد كتكون عندها واحد لا ريزيستانس اللي كتبدل اون فونكسيون دو لا طونسيون.
يعني كل ما كان لا طونسيون كبير كل ما كانت هاد لا ريزيستونس كتكون صغيره. يعني الا بغيت نحسب لا ريزيستونس دائما كندير سي او ديفيزي بار اي. اذا داكشي علاش كنسميوها فاريستون يعني ريزيستونس كوموندي اون طونسيون، يعني كتبدل لا ريزيستونس ديالها اون فونكسيون دو طونسيون، ماشي بحال لو كوندكتور اللي كتكون عنده واحد لا ريزيستونس اللي هي كونستون. Deux, on montre en parallèle cette varie-distance avec un conducteur ohmique Mn comme le schéma suivant. Normalement, ce schéma est parce que c'est comme les calculs. Lorsque l'intensité de courant traversant Mn, yani traversant le conducteur ohmique, et I2 est égal à 10 mA, la tension UMN, yani la tension UMN, شحال كتساوي؟ عطاونا كتساوي 100 فولت. إذا هنايا UMN. À calculer l'intensité I1 du courant qui traverse la VDR. يعني دابا هنايا عطاوني هاد لا طونسيون UMN فاش كيدوز واحد لو كورون دو 10 ملي امبير في هاد لا ريزيستونس. دابا طلبوا منا اننا نحسبوا هاد لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه في هاد لا فاريستونس، هي اللي درسنا لا كاركتيرستيك ديالها. اذا هنايا هاد UMN الا شفنا كنلقاو بان هاد لا ريزيستونس راه مونتي اون باراليل مع هاد لا فاريستونس. هادشي اللي قالوا لنا هنايا. اذا الا كانوا اون باراليل راه هاد UMN شنو غادي تساوي؟ الوغ UMN راه كتساوي UAB. يعني UMN كتساوي UAB. الوغ اللي كتساوي سي 100 فولت. اذا باش نعرف انا شحال داز في هاد الفاريستونس فاش هاد لا طونسيون اونتر سي بورن هو 100 فولت، غادي نرجع لهاد الجدول. فاش كيكون لا طونسيون اونتر لي بور دو لا فاريستونس 100 فولت راه l'intensité de courant I1 est égale 1,5 milliampères. Une brusque variation de la tension UAB survient et passe de la valeur 100 volts à la valeur de 100 volts. يعني واحد التغير مفاجئ خلى هاد لا طونسيون يدوز من لا valeur 100 volts ل 200 volts. B comparer le rapport I1 sur I quand UAB est égal 100 volts et quand UAB est égal 200 volts. يعني في الحالة اللي غادي تكون UAB est égal 100 volts غادي نحسبوا هاد I1 divisé par I. وعاوتاني في الحالة اللي غادي تكون UAB est égal 200 volts غادي نحسبوا هاد لو رابور I1 divisé par I. alors فاش كتكون UAB est égal 100 volts I1 راه حنا حسبنا لقيناها انطلاقا من لو طابلو بان I1 est égal 1,5. اذا بالنسبه ل I2 هي اللي عطاوها لينا هنايا فاش كيكون هاد UMN est égal 100 volts يعني UAB راه I2 est égal 10 ملي امبير. وحنا شنو كنعرفوا بان I est égal I1 plus I2 d'après la loi des nœuds. اذا هذه راه ان nœud. اذا I est égal I1 plus I2 عندي la valeur de I1 I2 alors كنحسب I وكنحسب هاد لو رابور I1 divisé par I. اذا غيعطيني سي 0,13. اذا نجي للحاله الثانيه فاش غادي ترجع UAB est égal 200 فولت. اذا شحال غادي يكون I1؟ غادي نجي عاوتاني للجدول لان هاد UAB سي لا طونسيون اونتر لي بون دو لا فاريستونس. اذا فاش كيكون 200 راه كتكون لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه في هاد لا فاريستونس سي 45 ملي امبير. بالنسبه ل I2 يعني لا طونسيون لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه في هاد لا ريزيستونس. اذا بالنسبه ل I2 في هاد الحاله ما عطاوهاليش لان في الحاله الاولى راه عطاو لي شحال. اذا هنا كيفاش غادي ندير نحسب هاد I2؟ اذا ممكن نطبق هنايا لا لوا دوم. الوغ U2 est égal UMN اللي هي UAB لان هاد لا فاريستونس ولا ريزيستونس راهم اون باراليل ديفيزي بار R. اذا هنايا UAB في هاد الحاله سي 200 فولت ديفيزي بار R. ولكن واش عندي انا لا فالور دو R؟ اذا ما عطاوهاليش. كيفاش غادي ندير نحسب هاد R؟ اذا كنرجع للحاله الاولى بيسك هاد لا ريزيستونس راه ما غاديش تغير هاد لو كوندكتور اوميك ما غاديش يتغير لا فالور د لا ريزيستونس ديالو وبالتالي ممكن نحسبها في الحاله الاولى اللي عندي U وعندي لا طونسيون وعندي لانتونسيتي دو كورون. اذا R في الحاله الاولى راه كتساوي U ديفيزي بار I2 اللي كتساوي سي 100 فولت ديفيزي بار 10 ملي امبير. 10 ملي امبير سني نحولها لامبير سي 0,01 امبير. اذا اللي غادي تعطيني سي 10,000 اوم. اذا دابا عندي هاد لا ريزيستونس ممكن نحسب I2 سي 200
volts divisé par 10 000. Alors I2 في هذه الحالة I2 est égal 0,02 ampères. Alors دابا غادي نحسب I اللي كتساوي دائما I1 plus I2. Alors I1 عندي la valeur ديالها c'est 45 milliampères و I2 c'est 0,02 اللي هي 20 يعني نحولو لنفس l'unité plus 20 milliampères. Alors I في هاد الحالة اللي تغير هاد لا طونسيون من 100 ل 200 راه غادي تولي هاد I est égal 65 milliampères. Alors باش نحسبو هاد المرة I1 divisé par I c'est 45 milliampères divisé par 65 milliampères c'est 0,69. إذن هنا غادي نقارنو ما بين هاد لو رابور في هاد لي دو كا لأن قالوا لنا في السؤال كومباري لو رابور. إذن شنو كنلاحظوا فاش كتكون U A B est égal 100 فولت راه I1 divisé par I est égal 0,13 يعني اش كتعني هاد الكتابة هادي بأن راه هاد لا بارتي هاد I اللي جاية هنايا راه واحد لا بارتي صغيرة منها هي اللي كدوز في هاد لا فاريستونس. مي فاش كتولي هاد U A B est égal 200 فولت راه I1 divisé par I est égal 0,69 يعني هاد النسبة كبرات يعني واحد لا بارتي كبيره من هاد لو كورون راه غادي يدوز في هاد لا فاريستونس ولا بارتي صغيره منه هي اللي غادي تدوز في هاد لا ريزيستونس. C'est expliquer comment la VTR est intervenue dans la protection du conducteur ohmique contre la surtension brusque. إذا هنا غادي نبينو كيفاش هاد لا فاريستونس انها كتحمي هاد لا ريزيستونس من هاد لا طونسيون اللي هو كبير. اذا بطبيعه الحال فاش كيكون واحد لا طونسيون كبير راه كتكون واحد لانتونسيتي دو كورون اللي هي كبيره يعني الا استعملنا لها هاد لا ريزيستونس بوحدها يقد ان دوز فيها هاد لانتونسيتي دو كورون اللي هي كبيره وتقد انها تحرق. اذا داكشي علاش كنستعملوا هاد لا فاريستونس علاش لان فاش كنستعملوها اذا راه شفنا في كيسيون بي فاش قارنا هاد لو رابور فاش كانت U est égal 100 فولت شحال لقينا بان النسبه ديال لو كورون اللي كدوز هنايا صغيره يعني واحد لا بارتي الكبيره كدوز في هاد لا ريزيستونس. مي فاش تبدلات هاد لانتونسيتي دو كورون ولا كبير يعني هاد لو كورون اللي ولا دايز في هاد لا فاريستونس ولا كبير يعني واحد لا بارتي الكبيره د لو كورون دازت هنا باش ما يدوش هنايا واحد لو كورون اللي هو كبير ويحرق لنا هاد لا ريزيستونس. اذا شنو كدير هاد لا فاريستونس هي كتحمي لنا هاد لا ريزيستونس لان كتبدل لا ريزيستونس ديالها. اذا هاد لا ريزيستونس دو فاريستونس كتبدل كل ما كان هاد لا طونسيون كبير يعني الا جينا هنايا وحسبنا لا ريزيستونس راه غادي نلقاوها بانها صغيره بارابور لا حسبناها هنايا يعني كل ما كان لا طونسيون كبير كل ما كانت لا ريزيستونس صغيره. اذا كانت لا ريزيستونس صغيره راه غادي تخلي لو كورون يدوز لان قلنا لا ريزيستونس يعني كتقاوم داك لو باساج داك المرور ديال لو كورون. الا كانت لا ريزيستونس صغيره يعني غيدوز واحد لو كورون اللي هو صغير. اذا هادشي اللي كيطرا في الفاريستونس فاش كيكبر لا طونسيون كتولي لا ريزيستونس دو فاريستونس صغيره وبالتالي كتخلي لو كورون انه يدوز كبير باش تحمي لنا هاد لو سيركوي من هاد لا سورتونسيون يعني من هاد لا طونسيون اللي كيدوز كبير. اذا هادشي اللي كتبناه هنا lorsque la tension augmente l'intensité de courant traversant la varistance devient plus grande que l'intensité de courant traversant le conducteur ohmique. Alors la varistance est intervenue pour protéger le conducteur ohmique contre les variations d'intensité. يعني هي دائما كنستعملوها في لي سيركوي باش كتحمي لنا لي ديبول من هاد لي سورتونسيون يعني من واحد التوتر اللي هو كبير وبالتالي كدوز واحد لانتونسيتي دو كورون اللي هي كبيره اللي تقد انها تحرق لينا داك لي ديبول.